السلام خوتي، مرحبا بكم في قناة جميلة famille raquettée. Nouvelle vidéo avec vous. راني عيان، انا شوي sport، نبدلو شوي الجو، كرهنا من la routine. انا نقول لك كيما يقولوا حنا هذه هي، ça va. المهم خوتي، غير باش ندير لكم فيديو هذا شوف باش نقول لكم باللي شفت les commentaires، parce que انا نتبعهم بزاف، tu vois، بس les commentaires اللي يحوسوا على الكرا. والكرا في هذا الوقت خوتي، ما كيما نقولوا كاينه une crise de logement، فهمتني؟ crise تاع الكريه، crise تاع logement، parce que الكريه زادت، ما راهاش كيما بكري، tu vois. ايوا كيما نقولوا حنايا صعيب باش تلقى كريه، tu vois، ماشي سهله، surtout في اليكانتي ما كان حالها. واه نسبة دراهم ما صابوش، tu vois. تسمى الكريه راهي زادت، ما مو كيما نقول حنا 500 اورو طلع، 500 يورو menos menos. ايوا كيما نقول حنا اليوم نهار شباب، كي نبارطاجي لكم شويه الجو الشباب هذا تاع البحر. ها نوريكم القارب تشوف، ها مالك تشوف هذه يا درا لا شوف هذه اسمها البوفيريتا، فيها une plage شابه بزاف، ومنها اليكانتي Playa de Postiguet، كاين بلاصة اسمها بوستيغيت، ومنها رانا نجرو حنايا، رانا في واحد الطريق نجرو حدا البحر، شفتو. ها واه خوتي كيما نقولوا حنا الكريه كيما قلت لكم كريه صعيبة بزاف، ما كانش ayuda فيزا كيما فرنسا، بالك فرنسا ماش كاينه، نقصت ماشي بكري، فهمتو؟ تسمى كل واحد يتكل على ذراعه، فهمتي؟ فهمتوني خوتي؟ لازم يكون عندك حرفه ولا عندك دراهم مخبي تحتك، فهمتني؟ surtout كي توصل par exemple يمدوكم un conseil، petit conseil، الانسان كي يجي يدير حساباته، ما يجيش هاك، ما يجيش غير هاك تعاون الخير، علاه؟ تخمم المستقبل، ما تخممش تجي مثلا توصل، parce que هنا باش تريقلي les papiers لازم توصل 3 ans، ما ديرش على 2 ans تاع arraigo formación، هذا c'est un piège، ما ديروش عليه، نهضر على تاع 3 ans، فهمتوني خوتي؟ لازم تجي معاك دراهم minimum كيما نقولوا حنا، تكون عندك دراهم بزاف وخلاص، ماشي سهلة خوتي. المهم ها petite vidéo avec vous con vosotros، ايوا باش تفكركم هادي ستايل، باش تفكركم. هلا خارج قارب مازال دوك نوريكم. انا نجي toujours هنا parce que علاه تفكرني وهران صال كيسموه صا كيسمو هذا اوتيل باهيه، اوتيل باهيه. سناتش ماكش ما تبانش غا سناتش، ها هذه طريق، هذه الطريق تدي البوفيريتا ساخوان بينيدورم، فهمتوني؟ هاي هذوك نوريكم تضحكوا. اوتيل باهيه وهران الباهيه، توحش وهران، سلم على كاع ناس وهران. voilà اوتيل باهيه، راح قارج راح نوريكم هذا اوتيل اسمه باهيه، تفكرني بوهران. هذا اسمه اوتيل باهيه، فهمتوني؟ ايوا ما تنساوش خوتي بارطاجيو، نديرو شوية sport. خويا كبرنا. المهم هادي نبدلو la routine، نحو شوية الضغط، فهمتني؟